هلا حبايبي، شلونكم؟ اليوم راح اسوي كنافه كذابه. شفت طريقها على النت فحبيت اجربها وياكم. اول ما نبدي، بسم الله. هنا عندي بقسام، راح اضيف فوقها زيت، راح اخلطه زين. هسه راح اسوي، عندي البايركس مدهنته اني، راح اوزع البايركس. هنا راح اسوي الحشو. عندي 4 معالق نشا، 4 معالق حليب، كوب من السكر، راح اخبطه. راح اضيف 3 من المي، 3 كوابة مي. هسه صار جاهز. هسه راح اضيف فوقه كريم الشانتيه، راح اخبطهم كل زين. بعد ما خبطه كل زين، هسه راح اضيفه فوق الحشو. هسه راح اعدله، راح اوزع البقسم دار ما داير عليه على كيفي بالتدريج. هسه صار جاهز، راح احطه بالفرن. بعد ما طلعته من الفرن راح اضيف فوقها الشيرة. هسه راح نشوف طعمها شلونه مالونه. هي شكلها حلو مغري، خلينا نشوفها تستحق التجربة مرة ثانية لو لا. نجربها مرة ثانية بس نسوي طريقة أفضل من عندها.